صباح الخير عليكم. وهنا خارجين من الدار، غادي نمشي عند دار بشرى باش ننطلقوا في الرحلة ديالتنا ان شاء الله. يعني ماشي غادي لدار بشرى، حاسه بحال غادي لدار والديا. المهم خليكم معايا في هذا الفيديو ديال هذا النهار باش تشوفوا نهارنا كيفاش داز ان شاء الله. اليوم نهار الحد باش تعرفوا النهار بالضبط. يا سبحان الله العظيم، يا سبحان من خلقني، يا سبحان من الله. راه نخليها زعما شوشيني. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى اموركم كلها تكون على خير ان شاء الله، ويلقاكم هاد la vidéo ناشطين وبالصحه والسلامة وكاع داكشي اللي كنتمناو يا ربي. جيتكم فيديو جديد صراحة، هاد la vidéo هذا جيت اخيرا غادي نخرج وغادي نشارك معكم الخريجه ديالتي. شحال هادشي يقول لي البنات حسنا لا خرجتي شي بلاصة شاركيها معنا، حسنا لا مشيتي. وفعلا عرفتي شحال هادي ما خرجنا، ما مشيت زعما شي بلاصة نقدر نشاركها معكم، حدنا المحل الدار وصافي، ما كنمشيو فين، ما مشينا فين، جلسنا غير في الدار. داكشي علاش حتى اليوم قررنا اننا نمشيو نخرجوا. صراحة باقي ما عرفناش فين، وانما اليوم الحد وقلنا غادي نخرجوا مجموعين انا وبشرى، مهم وعائلتها ودارهم. سمحوا لي حلوا عليا الباب، كنت نصور تحلوا عليا الباب. كما قلت لكم غادي نخرجوا مجموعين ان شاء الله انا وبشرى وعائلتها وكالكليك اللي كنخرج معها ديما، وغادي نتغداو داين غدانا داين كلشي، وغادي نطيبوه تما اكيد وغادي نشاركو معكم. دابا باش ما نطولش عليكم هاد المقدمة غادي نمشيو نفطروا. غادي نفطروا الصراحة بخبيز طايب على العواد، ياك بخبيز طايب على العواد وشي حاجة زوينة، وغادي نرجع لكم. بشرى هادي هانتوما، راه بشرى ما خلاتنيش نصور، عرفتي فضيحة صافي مع بشرى. غنمشيو نصوروا دابا، غنمشيو نصوروا، غنمشيو نفطروا ونرجع لكم باش نشارك معكم ان شاء الله كلشي ويقبلوا عليا وخلاص. هنا خالتي كتسخن لينا الخبز، الله يخلي لها صحيحتها. طيبات الخبز تبارك الله الصباح بكري على العواد، وهنايا كتسخنوا. وهنا نشارك معكم بحال هاد الكيكه صوبتها بشرى، نديوها معنا نديرو بها كاسكروت تما ان شاء الله. وهنا la dinde وال côtelettes والصوصيت، وهذا شرملاتهم خالتي البارح في الليل. ودابا نمشيو نفطروا باش نمشيو فحالنا. وهذا هو الفطور ديالنا البلدي، كاس تاع اتاي مشحر مع سيدي، مع البطوبوط والعسيله وزبيده وفرميجه واملو. المهم هذا هو الفطور ديالنا البلدي. يا غزلان ولكن علاش باقي كيتحرك؟ هذاك وحده اللي كيتحرك، كلشي عندهم ميت ماما. لا والله تتحرك قلبي، ياك باقي كيتحركوا، باقي فيهم الروح. ناري ناري، عندك اختي من والو. واش هو ما كي واخا خرج من الماء ما كيموتش؟ ما كيموتش هذا، يمكن. المهم حنا هنا راه شادين الطريق غاديين هنايا باراديس، ما عرفتش واش نطقتها صحيحه ولا لا. المهم الطريق غزاله تبارك الله ما شاء الله، بلادنا زوينة وفيها ما يتشاف، خاص غير بنادم يخرج. وتبارك الله الدنيا عامرة والناس خارجين كما كيبان لكم، زعما ما شاء الله الجو غزال رائع. انا بعدا عجبني صراحة، دوزنا نهار اللي هو زوين ونشطنا وضحكنا وجا داكشي بلدي وزوين بزاف صراحة. المهم خليكم باش تشوفوا معنا البلاصة فاش جلسنا وكلشي. صراحة الجو هنا غزال غزال غزال. شوفوا جايبين المنطات هذا مخده تاع شي جلسوا، راهم هازين تما الحصيرة، شي يقولوا لها اخر الفاخر المجمر كاع داكشي. صراحة جبناه نديرو نشويو. دابا تشوفوا قتيبات هكا وهذا، دابا تشوفوا معنا الغدا. يلا فاطرين، وسبحان الله العظيم هذا الجو كيجيب الجوع. الا جيتو بحال هكا للطبيعة ولا هذا كيكون الجوع سبحان الله العظيم. شوفوا سخفنا السفل والو والو والو، شرفنا كاع. غنجلسو هنايا نقطعو الواد، نقطعو الواد هنا. بسم الله. عاوتاني. بركي محمد. نايس بيك سحكرة بيك سحارس وغاليين. اجي لهنا. ايه سارة دخلت الواد. اجي جاد زيد عطاحي زيد. فيما بانوا ليك ناشفين وصافي، هذوك اللي كانوا ناشفين. كتشوفوا جمعنا العويدات ديالنا، غادي نمشيو باش نديهم للخطيبه تشعل الفاخر كما كيبان لكم هنا، زعما تشعل المجمر باش نبداو في الشوايه. قالك فوق الشوايه غنبداو نشويو ان شاء الله. هنا راه مدابزين مع الفاخر، مدابزين مع المجمر، زعما باقي ما داروش الفاخر، مدابزين مع العواد وداكشي باش يقدروا يشعلوهم. شوفوا ليا الوقيد، ضربوا لي على الوقيد نتاع السبع، والله زمان. عرفتي شحال هادي انا بعدا ما شفت الوقيد. كتبوا لي في les commentaires واش باقي كيبان لكم الوقيد. عرفتي فاش شفتو عندها فكرنا ايامات. انتم بشرى بينا نجربوها زعما واش عارفه تشعل الوقيد، حقاش هي راه كابره في البريكه، ضحكنا عليها. المهم الصراحة دازو اجواء عائلية زوينين، خرجنا نسينا الهم، نسينا الخدمة، نسينا كلشي، وعشنا اللحظة وضحكنا الحمد لله. الله يدومها نعمه علينا يا سيدي ربي. ايوا مهم هانتوما معنا في هذا النهار هذا. شوفوا راجلي زعما راه بينش، باقي كاع ماشي على الفاخر، باقي كاع ماشي على هذا بينش. الله يدومها نعمه علينا يا سيدي ربي. طار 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 والو بسطينا. يا طرطره براسك. اجي انت سير على الله، سير باش ندير ديك. ها هو صحابي دايسو صح. قالت لي ماتي. ديك ديك السوبيرا جبرنا على خدمة. يلا هاكا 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 عندك تحرقه. ابا نيكر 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 ملاح احدى قالك نيكر. غادي انت اي سوالو رئيس كرامية. كيسني هلا واش الحدا قال نعطيها الله. نعم حيت كاينه الكاميرا. لا والله العظيم لا كنفصص مني. واقيلا كضحك عليا حافظ. واقيلا واقيلا ما كاينش الريزو الوالي. الريزو معاك. Yes. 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 صافي شكرا. لا راه خدام فيديو. جات داك جات فيس. هذه سارة. امشي نغسلهم. منظم منظم وي بانانشتا. انا سيدي كاع الشيطان. هذيك جوج حجرات. ديكاز. انا ماما حيت خويا كوكا. انا خويا سبرايت. انا نحل سبرايت. حافظ اش بيتي سبرايت كوكا مناضة. مناضة. اش سبرايت؟ ماما ديريها لنا بوشرا بحال. يبقى سبرايت. اني با ديال الا طاحت هذا الا طاحت هذا عرفت فيا المشكل انا. يا عمو واخا جد واخا ماما. حافظ. زين. بعد الشاد لا ستي اللي كان انا محمد ستي وكان كان يستمعوا كليان ذاك الزمان تيحاولوا ياخذوا ديك السوق ديالو. راه نوي صافي دارت طلعت صافي دارت الرزوات بزاف في الجبال صافي مازال بزاف باش طاغي. المنافسة بين العمال. احنا مشيتي ميكوامين. ايوا وهنا صراحة كنا طرق الموسيقى داكشي علاش قلت نهضر معكم من مورا الفيديو. هنا راه كتجيب لنا خالتي تاني الكوطليط، كلينا القطبان تبارك الله وكلينا الصوصيط ودابا الكوطليط وناكلو ونشبعو ونوضو نجيبو شي دويره تما ونشطحو شوية. اكيد الا شبعات لك اش كتقول راس نوض تشطح. دابا تغدينا ودنا نتحركو شوية. شوفوا الجو كي داير غزال، طالعين مع الجبل. تنشوفوا فين غنخرجوا. راني طالعه. بغيت نحرم غير سمحتي فيه. شوفي فين طالعين. ايوا صافي هنا صافي غنينا وضحكنا ومشطنا وهنا تنضربوا في الكيكه. بشرى فرقات رجليها وجلست على الكيكه وغادي نمشيو صافي غنكملوا هاد الكيكه وننطلقوا ان شاء الله. صافي هنا غاديين في حالاتنا، جمعنا حوايجنا. واهم حاجة البنات ولا الدراري ولا كلكم، اهم حاجة انكم خرجتوا فوجتوا في شي بلاصة، درتوا في شي بلاصة، هو تجمعوا الازبال ديالكم حاجاكم. حنا هنا راه جمعنا كما كيبان لكم، جمعنا زبلنا، جمعنا كلشي باش نحافظوا على مدينتنا ونحافظوا على بلادنا. وهنا نختم الفيديو ديالي. كنتمنى يكون هذا الفيديو خفيف على قلوبكم وتخليو لي بزاف ديال الحب، نشوف بزاف تاع الحب في التعاليق، ولا يخطيكم عليا وخلاص.